ما بقتش قادرة أشوف غير البعد النفسي ورا اختيارات البنات بإنها تقلع أو تلبس الحجاب. واحنا لو فكرنا فيها هنلاقي إنه الإنسان هو الكائن الوحيد اللي ربنا ميزه بالإرادة وحريتها، وإن أنت قادر تاخد قرار صح أو غلط، تؤمن أو ما تؤمنش، تمشي يمين تمشي شمال، أنت في الآخر حر. القدرة على اختيار أي قرار صح أو غلط جاية من إنه أصلا الإنسان عنده فطرة ربنا غارزها فيه من بداية الخلق، إلى جانب بقى إن ربنا بيدينا بيئة معينة، البيئة دي بنتولد فيها ناخد منها أفكار ومشاعر معينة، الأفكار والمشاعر دي تعمل لي قناعات معينة أو معتقدات معينة تخليني آخد بعض القرارات. فبالتالي محدش فينا حياته شبه التاني، ولا في بني آدم قراراته بقناعاته بأفكاره بمشاعره بالبيئة اللي اتولد فيها زي التاني. كلنا كان عندنا رحلة وكلنا كان عندنا ورقة امتحان. بالتالي عايزة أقول للبنت اللي بتقلع الحجاب، اسألي نفسك أنا باخد القرار ده ليه؟ إيه الاحتياج اللي بيشبعه قلعي للحجاب؟ واسألي نفسك إنه هل في بديل ممكن أوصل بيه لنفس الاحتياج ده وأكفي نفسي بالاحتياج ده من غير ما أزعل ربنا مني؟ لأن أنا طبعا عارفة إنك أكيد عارفة إنه قلع الحجاب مش صح. وللبنت اللي بتلبس الحجاب برضو عايزة أقول لها اوعي الشيطان يضحك عليكي ويحسسك إن أنت كده خلاص عملتي كل حاجة وبقيتي أحسن واحدة وداخلة الجنة. كلنا عندنا تقصير في حق الله، وحتى لو احنا شايفين انه انا عملت كل حاجة وغطيت كل البنود، خليكي برضو عارفة انه الانسان بيخطئ وهيفضل يخطئ ونبقى رحيمين مع نفسنا. وما تصدقيش في حتة انه انا خلاص بقيت احسن واحدة، لانه من هنا بيبدأ الزحلقة ان انا انزل في العبادات. لو اقتنعت ان انا بقيت كويس قوي خلاص مفيش احسن من كده، بتزحلق بسرعة، وده ابتلاء وفوقي نفسك منه على طول. ومهم قوي ان احنا نبقى نعمل كل حاجة يا جماعة واحنا عارفين المعنى من وراها، لان المعنى هو اللي بيخليني متشجع اكمل لو هي صعبة. طبعا خطوة الحجاب صعبة على اي بنت سوية، ربنا خلقها فترة سوية تحب تظهر جمالها وتحب تبين انها يعني كفاية وجميلة، ودي فطرة مش هنقعد نقاوح ونقول لا انا مش، لا احنا كل البنات كده. وجود معنى قوي هيخليكي تعرفي تزقي وفي التحديات بتاعة الحجاب تتمسكي بيه اكتر، ومش بعيد كمان تبدأي تستمتعي بيه. في نفس الوقت برضو لو اللي بتقلع الحجاب معاها المعنى بتاع انه انا ممكن اكون دلوقتي مش قادرة ما اعملش كده، بس جوايا نية واضحة انه انا مش عايزة استسلم لده ويا رب في يوم من الايام ارجع بصدق. المعنى ده ممكن في يوم من الأيام فعلا إن شاء الله يرجع. لما تحس إن أنت عايش بوعي أحلى بكتير من إنك تحس إن أفكارك هي اللي زيك.